اهلا بيكم في حلقه جديده من عبد العظيم حول العالم. سامحوني النهارده مفيش مقدمه للبلد دي اللي هنتكلم عليها، لان البلد كلها هي المقدمه. هنوفر كل كلمه هتتقال في المقدمه عشان نتكلم على البلد الجميله دي. البلد الجميله دي هي ايطاليا. الفيزا والاجراءات. طبعا ايطاليا زيها زي اي دوله من دول الاتحاد الاوروبي، اجراءاتها لازم تكون في منتهى الدقه. طبعا سفارة إيطاليا موجودة في جاردن سيتي، وزي باقي دول الاتحاد الأوروبي محتاج إن أنت تحضر للسفر بدري، محتاج إن أنت تحدد ميعاد للسفارة، محتاج تجهز أوراقك بمنتهى الدقة، محتاج إن أنت بعد ما تحجز ميعاد وتقدم. أعتقد التأشيرة ممكن تاخد من شهر ل3 شهور، ده بالإضافة للميعاد اللي قبل تحديد قبل تحديد ميعاد المقابله، ده ممكن يكون في وقت شهر تقريبا. فتأشيرة ايطاليا طبعا شنجن، فده معناه ان انت لازم تحدد ورقك وتحدد حاجتك عشان الميعاد اللي متحدد لك في السفاره، وتنتهي من اجراءات التأشيرة. بالنسبه للسفر لايطاليا، طبعا عشان تحجز طيران لايطاليا زيها زي دول كتيره جدا موجوده في اوروبا، عندك فرايتيز كتيره للسفر، سواء بخطوط الطيران المباشره المصريه او الايطاليه، او من خلال خطوط الطيران الغير مباشره زي كل خطوط طيران اوروبا. فعندك فرصه برضو كالعاده ان انت تنزل في احد العواصم الاوروبيه كترانزيت وترجع تكمل رحلتك على ايطاليا، اللي فيها مطارات متنوعة على حسب وجهتك اللي هتبتدي بيها، سواء روما، سواء ميلانو، سواء فينيس. كل طبعا الأماكن دي وجهات مختلفة، وبتقدر تحدد الكلام ده من خلال الطيران. مدة الرحلة من القاهرة لروما تقريبا من 3 ساعات ونص ل4 ساعات، ده في حالة الرحلات المباشرة. في حالة الرحلات غير المباشرة طبعا بيكون في ترانزيت في العاصمة اللي انت نازل فيها، وبتقدر تعرف الكلام ده من خطوط الطيران. أول صدمة ممكن تقابلك لما توصل إيطاليا إن احنا كلنا فاكرين إن إيطاليا هي بيتزا وباستا. لا، الأكل في إيطاليا فيه كل حاجة. كل مدينة في إيطاليا ليها طابع خاص بيها، كل مدينة في إيطاليا ليها طابع في المطاعم بتاعتها، في الألوان بتاعتها، في الفاشن بتاعتها. حاجة عظيمة جدا جدا جدا، وفيها تنوع طبعا كبير أوعدك إن هو هيبهرك. خلينا نقول طبعا إن الشعب الإيطالي من الشعوب المميزة على مستوى العالم. البادي لانجويج مهمة جدا في تعاملك مع الطلاينة، بيهتموا بالموضوع ده جدا. وفي حاجة طبعا من الحاجات اللي الواحد درسها وعرفها، بحاجة اسمها كروس كالتشر كوميونيكيشن. ده معناه ايه؟ ان كل شعب ليه طباع خاصة بيه ممكن تكون مختلفة عن الشعب التاني، فما تتفاجئش لما تلاقي ان الحاجات اللي انت متعود عليها هنا في مصر ممكن يكون ليها معاني عكسية في شعب زي الشعب الايطالي مثلا. يعني خلينا نتكلم مثلا ان احنا طول الوقت عارفين ان اللون الاسود في احنا عارفين ان هو لون حداد. لا، على العكس ممكن يكون في ايطاليا هو لون فرح، واللون الابيض هو اللي لون الحداد. الشعب الايطالي بصفه عامه هو من الشعوب اللي صوتها عالي. يعني لما تكون قاعد في مطعم مش هتستمتع بالهدوء، لا انت هتسمع اصوات كل الترابيزات اللي حواليك، بيهرجوا بيتكلموا باصوات عاليه، وبيحبوا التفاعل معاهم والاندماج معاهم. فحاول ان انت تعيش التجربه وتستكشف الشعب الايطالي في كل صفاته الجميله والمميزه المختلفه عن باقي الشعوب الحقيقه. الاماكن الجميله في ايطاليا ملهاش حصر الحقيقه، كل مكان ليه تاريخ، كل مكان ليه ستايل، كل مكان ليه الشكل المميز ليه، سواء من ناحيه المباني، سواء من ناحيه الالوان، سواء من ناحيه طباع الناس حتى. فطبعا لما نيجي نتكلم على مدينه زي فينيس، انت هتحس ان انت كأن انت في قلب كارت بوستال
متحرك معاك طول الوقت. مدينة طبعا هي بيسموها المدينة العائمة، لأن يعني هي كلها البحيرات موجودة فيها في كل حتة، وسائل الانتقال فيها أغلبها من خلال المية زي الووتر تاكسي مثلا. مدينة زي روما مدينة مختلفة تماما من ناحية التاريخ والعمارة والمتاحف. مدينة زي نابولي طبعا مدينة مختلفة تانية. فالمدن في إيطاليا الحقيقة فيها تنوع كبير جدا. وخليني أقول لك حاجة بقى، إن المتعة الحقيقية في إن أنت تستكشف الأماكن الغير معروفة. الأماكن الغير معروفة دي فيها جمال خاص. الأماكن المعروفة طبعا كل الناس تتكلم عليها، في صور مشهورة فيها في كل حتة، فممكن تصادف إن أنت تروح مكان انت شفت له صور قبل كده، بس تجربتك معاه ان انت بتكون موجود في قلب الحدث لايف. انما المفاجأة والمتعة والجمال في ان انت توصل لمنطقة ما حدش صورها قبل كده، او انت ما شفتلاش حاجة قبل كده، وتستمتع لأول مرة بيها وبمفاجأتها وبجمالها وببساطتها وبناسها. فكل الحاجات دي طبعا من الحاجات فعلا الحقيقية الممتعة في بلد زي إيطاليا. بس لو انت طبعا مهتم بالاماكن السياحيه المشهوره، فانت طبعا عندك كلام كتير كبير ممكن تعيشه ممكن تشوفه. مدن زي نابولي وفيرونا وفلورنس، ومدينه زي طبعا فيرونا هي المدينه اللي يعني كان فيها القصه الشهيره بتاعت روميو وجولييت، وفيها اكبر دار للاوبرا في ايطاليا، وطبعا فيها من الاماكن التاريخيه الكتيره، وفيها اكبر الاماكن بتاعه الشوبينج موجوده في المدينه دي. فطبعا فرصه عظيمه ان انت تستمتع بكل الكلام ده، وما تفوتش لحظه وانت في ايطاليا الا وانت بتستمتع بيها. مدينه تورينو. مدينه تورينو طبعا واحده من اهم المدن الثقافيه العالميه، فيها أماكن تاريخية كتير جدا، فيها متاحف، فيها قصور، وفيها كمان حاجة من الحاجات المميزة جدا، هي فيها أكبر مركز لتعليم الحرف اليدوية في إيطاليا. فموضوع طبعا فيه متعة ضخمة جدا، في فرايتيز كتيرة جدا، في حاجات بتتعلمها وبتسيب معاك ذكريات صعب ان انت تنساها الحقيقة. في مدينة مهمة من المدن الإيطالية اللي ما ينفعش ان انت ما تزورهاش، هي مدينة بيروجيا، ودي فيها طبعا اتنين من أعرق الجامعات اللي موجودة في إيطاليا، فيها واحد من أهم مهرجانات أو احتفالات الجاز على مستوى العالم، وفيها أكبر مركز لتعليم اللغة الإيطالية. دايما الأجانب بيكونوا حريصين إن هم يتعلموا اللغة الإيطالية في المدينة دي، طبعا غير المطاعم الشهيرة فيها، غير المباني التاريخية اللي موجودة فيها. فدي الحقيقة من الأماكن اللي ما تتفوتش خلال زيارتك لإيطاليا. بأكد معاكم على حاجة مهمة جدا، وهي ان الجمال الحقيقي في ايطاليا هو في الاماكن الغير معروفة. سيب نفسك لاستكشاف الاماكن الغير معروفة، القرى النائية نسبيا، المطاعم الغير معروفة. يعني لو عندك مطعم شهير لا ما تروحوش، روح للمطاعم اللي في الشوارع الجانبية اللي حواليه، ممكن تفاجأ ان انت بتاخد يعني سيرفيس افضل وطعم افضل وسعر اقل. فاستكشف الدنيا هناك، وسيب نفسك للحياة هناك، وكون ذكرياتك بنفسك، ويعني اكيد ذكريات مش هتتنسي ابدا. طبعا خلينا نقول ان من اهم وسائل الانتقالات هناك هي القطارات ما بين المدن. طبعا اسعارها رخيصه، ممكن يواجهك شويه مشكله في ان ساعات بيكون في بعض الاعتصامات هناك وتاخير في بعض المواعيد القطارات، انما ده طبعا استثناءات. بصفه عامه طبعا هي وسيله امنه جدا، وسيله نسبيا رخيصه، وفي نفس الوقت بتقدر ان انت تتنقل بيها لاي مكان وتستمتع بجمال الطبيعه من خلال يعني نوافذ القطر اللي يعني بتشوف بيها مناظر فعلا خلابه موجوده في ايطاليا. طبعا المراكب العائمه موجوده هناك، بتنقلك من مكان للتاني. للناس اللي بتحب العجل موجود هناك. طبعا الفيسبا الايطالي الشهيره اللي بيسوقها كل فئات الشعب موجوده هناك، ده طبعا من الحاجات الذكريات اللي انت مش هتنساها ابدا في ايطاليا. طبعا في حاجه من الحاجات المهمه هناك عشان ما تتفاجئش بيها، ان انت ممكن تكون حاجز تذكره قطر وتفاجأ لما توصل في الميعاد والمكان المظبوط ان انت بتدفع غرامه 50 يورو. 50 يورو تمام، 50 يورو، لان انت لازم تفعل التذكره دي من خلال المكن اللي موجود في محطات القطر، بان انت بتدخل التذكره وبتخرجها تاني كنوع من الاكتيفيشن للتذكره، لان ده من الحاجات المهمه اللي موجوده هناك، عشان ما يقابلكش طبعا موقف يسبب لك مشكله او ياثر على البادجت بتاعتك.
فاحنا بنحاول نوفر الدنيا او نسهل المعلومات اللي ممكن تفيدك وتحميك من موقف ممكن يكون سخيف بالنسبه لك. طبعا من الحاجات المهمه هناك ان الحياه في ايطاليا واخده وقتها شويه، يعني ما تتوقعش ان انت تروح مطعم مثلا وتطلب الاكل بتاعك وانه ينزل لك على طول، لا ده ممكن ينزل بعد نص ساعه، بعد ساعه الا ربع. الايطاليين بيحبوا يستمتعوا بقعدتهم في المطاعم والكافيهات بالليل، فما تستغربش ان انت تقعد ساعتين في مطعم على ما تاكل وتشرب وتتكلم وتقضي وقت لطيف. ده شبيه شويه باللايف ستايل بتاعنا احنا كمصريين، ان الكلام بياخد مننا وقت كتير على الاكل الحقيقه. طبعا خلينا نقول ان المطاعم هناك فيها فرايتيز كبيره جدا، من ناحيه المنيوهات، من ناحيه الاسعار، من ناحيه حتى المذاقات المختلفه، لان هم من ملوك الاكل على مستوى العالم هم الطلاينه. فسيب نفسك للتجربه واستمتع بيها على قد ما تقدر، عشان هتسيب معاك ذكريات غاليه جدا الحقيقه. خلينا نقول حاجه مهمه جدا بالنسبه للشوبينج في ايطاليا، ان معظم المحلات هناك بتكون قافله من الوقت اللي هو من الساعه 1 للساعه 4، وده بيكون وقت غدا بالنسبه لهم. فانت لازم تكون عامل حسابك ان وقت الشوبينج بتاعك يكون يا اما من قبل 1، يعني من 9 صباحا لغايه 1، او من بعد الساعه 4 وحتى الساعه يعني 9 مساء. في نقطه برضو مهمه، ان في بعض المحلات بتكون قافله يوم الاثنين، لان هم بيكونوا شغالين في الويكند السبت والحد، فبيكون اجازتهم يوم الاثنين، لان طبعا بيبقوا عارفين ان معظم الشوبينج بيحصل في الويكند بالنسبه للناس في اجازاتها. فده طبعا من الحاجات اللي تخلي بالك منها بالنسبه للشوبينج في ايطاليا. حاجه مهمه تاخد بالك منها، مش سهل ان انت تشاور لتاكسي ويقف لك، ده مش من الحاجات اللي هتحصل معاك. ان انت تطلب تاكسي ده طبعا من الحاجات اللي لازم تكون بتطلبها من خلال بعض المكاتب هناك، او بتخلي الويتر في المطعم او المكان اللي انت موجود فيه بيطلب لك تاكسي علشان يجي لك في المكان اللي انت موجود فيه على طول، لان مش زي عندنا نقدر نوقف تاكسي في اي حته، لا الموضوع مختلف شويه، فتخلي بالك من النقطه دي. خلينا نقول ان انت لازم يكون في جيبك كاش دايما، يعني خلينا نقول ان من 40 ل 50 دولار كاش في جيبك يوميا، لان في بعض الاماكن ما بتقدرش ان انت تستعمل فيزا فيها، فطبعا الكاش مهم معاك. زي ما احنا عارفين ان العمله هناك اليورو، وزي ما احنا عارفين برضو ان اليورو تقريبا بيعادل حوالي 20 جنيه مصري، فدي من النقط المهمه اللي لازم تكون عامل حسابك عليها. لو انت مخطط بقى لزياره متحف او زياره مسرح او زياره مكان تاريخي في ايطاليا، لازم تتأكد ان انت حاجز للمكان ده من قبل ما تروحه، لان مش سهل ان انت تروح وتخش مباشرة. فدي حاجة من الحاجات المهمة، لان معظم الاماكن دي بتكون كاملة العدد في اوقات كتيرة جدا. فطبعا ده جزء من التخطيط لرحلتك، انت مخطط ان انت تزور حاجة معينة هناك، تزور احد المتاحف، تحضر حتى ماتش هناك، يعني تمارس اي حاجة من الحاجات اللي انت عاوز تستمتع بيها، ده لازم تكون حاجز له بشكل يعني بوقت قبلها كافي، علشان تضمن ان انت ما تخسرش الفرصة دي، وخاصة ان وقت زيارتك هيكون يعني قليل. طبعا زي ما احنا عارفين اللغة الرسمية هي اللغة الإيطالية، انما ده ما يمنعش ان الطلاينة بيتكلموا لغات تانية. خليني بقى انصحك نصيحة، ان انت تحاول تتعلم بعض الكلمات الإيطالي قبل ما تسافر. الكلام ده هيبسط الناس جدا، وهيحسسك بنوع من التفاعل معهم، زي كلمة شكرا، أو زي كلمة الوقت، أو زي تحديد الاتجاهات. كلمات بسيطة إنما هتسهلك الدنيا، وهتفتح مجال للكلام مع الطلاينة طبعا هناك. خلينا نقول ان في يعني مصريين كتير وفي عرب كتير، وخاصة من شمال افريقيا عايشين هناك في ايطاليا، ف يعني ممكن تلاقي بعض المساعدات في كتير من الاوقات، لانها هتقابلهم في وسائل المواصلات، هتقابلهم في المطاعم، هتقابلهم في الشوبينج. فده من الحاجات اللي تطمنك شوية ان ممكن يكون في حد ممكن يوجهك هناك في حالة ان انت ما قدرتش يعني توصل لوجهتك بشكل مباشر وسريع. يعني طبعا خلينا نقول ان علاقة مصر بإيطاليا
هي علاقة تاريخية قديمة. كان في كتير من الطلاينة عايشين في مصر زمان، وكان ليهم محلات ومطاعم وليهم أسامي معروفة عندنا لغاية دلوقتي. وفي كلمات بتكون متشابهة ما بين المصري والإيطالي، زي كلمة جيلاتي مثلا، وهي كلمة بالأساس كلمة يعني إيطالية وإحنا استخدمناها. خلينا نقول إن في حاجة من الحاجات الجميلة المشتركة ما بين المصريين والطلاينة، ودي اللي بتميز الطلاينة حتى عن باقي دول أوروبا وأمريكا، وهي الارتباط بالعيلة. الارتباط بالعيلة ده بيمتد بالنسبة للأبناء ممكن لغاية سن 25-30 سنة. الكيان العيلة بيفضلوا محافظين عليه. طبعا الجدود سواء للأب أو للأم بيفضل اتصالهم دايما بالاجيال اللي تحتهم اتصال موجود في اجتماعات عائليه كتيره. هتلاقي الناس الكبيره يعني ناس ودوده جدا ولطيفه جدا، ودايما بيدولك من خبراتهم لما يعرفوا ان انت سايح، بيقترحوا عليك بعض الاماكن، بيقترحوا عليك بعض الحلول. فطبعا ده من الحاجات الجميله اللي موجوده في ايطاليا، وده برضو نتيجه ان في يعني علاقات جميله قديمه ما بين مصر وايطاليا. فدي حاجة من الحاجات اللي هتساعدك كتير وهتحسسك بشيء من يعني عدم الغربة زي ما بيقولوا يعني. طبعا خلينا نقول ان البراندات العالمية موجودة في ايطاليا زيها زي اي دولة من الدول المتقدمة. ما تتوقعش ان الاسعار فيها هتكون ارخص من الدول التانية، انما في بعض الاماكن هناك اللي بتبيع يعني انواع برضو كويسه من الملابس والاكسسوارات والعطور باسعار يعني ممكن تكون مناسبه بالنسبه لك. ايطاليا طبعا بتعتبر من الدول الامنه، انما ده ما يمنعش ان انت تاخد بالك من نفسك زي ما بيقولوا. دايما تكون حريص ان انت ما يكونش فيه اشياء ثمينه موجوده معاك. لو في شنط معاك تكون يعني لابسها باحكام، سواء بقى شنط كروس او وات ايفر، ادواتك تكون محافظ عليها. دايما تكون يعني ايه زي ما بيقولوا مصحصح طول الوقت، تحسبا لاي موقف ممكن يسبب لك مشكله. وخلينا نتقابل في حلقه جديده من عبد العظيم حول العالم، حلقه جديده بدوله جديده. اشوفكم على خير.